أكبر الله أكبر. الطيران الحربي الروسي يقصف مدينة اللطامنة بريف حماة. الطيران الحربي الروسي يقصف مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. الله أكبر الله أكبر. الطيران الحربي الروسي يقصف مدينة اللطامنة بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. قصف صاروخي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قصف صاروخي على قرية لطمين بريف حماة الشمالي. الله أكبر الله أكبر. قصف صاروخي على قرية لطمين بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قصف صاروخي على قرية لطمين بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. قصف صاروخي عنيف. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. الله أكبر الله أكبر. قصف صاروخي عنيف على قرية لطمين بريف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي. يا الله يا الله. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي. يا الله يا الله يا الله يا الله. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. طبعا مصدر القصف من حاجز العبود من هذا المكان. أنا مصدر القصف الصاروخي من حاجز العبود. يا الله يا الله يا الله يا الله. قصف صاروخي عنيف جدا. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015. يا الله يا الله يا الله. إذا سقوط قتلى في صفوف قوات النظام على حاجز حرام الحطب بعد استهدافه من قبل تجمع لتثاب العزية التابع لجيش الحر. 6/10/2015. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية لطمين بريف حماة الشمالي. طائرتين روحيتين. غارة جوي لطائرات حربية روسية على بلدة الهبيط. 7/10/2015. غارة جوية روسية على بلدة معرة حرمة. 7/10/2015.
الطيران الحربي الروسي نفذ غارة جوية ومدينة كفرنبودي وبلدة الهبيط. ها هو الطيران الحربي الروسي. الله أكبر. هذا هو الطيران الحربي الروسي نفذ على بلدة الصياد. هذا هو الطيران الحربي الروسي نفذ على بلدة الصياد بريف حماة. قصف بالطيران الحربي الروسي على قرية الصياد بريف حماة الشمالي والدخان تصاعد. الله أكبر الله أكبر. 7/10/2015 الطيران الحربي الروسي يقصف قرية الصياد بريف حماة. الطيران الحربي الروسي يقصف قرية الصياد بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015 ولا يزال الطيران الحربي الروسي في الأجواء. ولا يزال الحربي الروسي يقصف مدينة كفر زيتة بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015 قصف بالطيران الحربي على مدينة كفر زيتة. قصف بالطيران الحربي على مدينة كفر. هيا الصواريخ من جبل زي العابدين باتجاه ريف حماة الشمالي. هيا الصواريخ على مدينة كفر زيتة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. عنقودي صواريخ عنقودية على مدينة كفر زيتة. صواريخ عنقودية على مدينة كفر زيتة بريف حماة الشمالي. قصف صاروخي عنقودي من جبل زي العابدين على مدينة كفر زيتة بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. يا الله يا الله. قصف صاروخي عنيف جدا على قرية تضمين بريف حماة الشمالي. الله أكبر الله أكبر. قصف صاروخي قصف. الله أكبر الله أكبر. هذا على مدينة موريك. الله أكبر الله أكبر على قرية لطمين. قصف صاروخي على مشارف مدينة موريك وعلى قرية لطمين بريف حماة الشمالي. قصف صاروخي على مدينة كفرمودة بريف حماة الشمالي والدخان يتصاعد. 7/10/2015